كلنا أكيد سمعنا عن لعبة الويجا اللي عليها جدل واسع ومستمر حتى الآن. هتلاقي ناس بتقول إنها أفضل وسيلة للتواصل مع عالم الأرواح والأشباح، وناس تانية بتقول إنها بتفتح بوابات جهنمية إلى عالم الجن والشياطين، وعلماء شايفين إنها مجرد لعبة عادية بتشتغل على الوهم والخداع البصري والإيحاءات النفسية مش أكتر. لعبة الويجا ظهرت لأول مرة على يد الصينيين من تقريبا 1000 سنة، وتحديدا في بدايات القرن الثاني عشر. ساعتها كانت السلالة الحاكمة بتستعين بكهنة الديانة الطاوية عشان يجاوبوا على أسئلتهم المصيرية، والكهان كانوا بيستخدموا عصا للإجابة على الأسئلة دي، والمفترض إن العصا هي اللي بتتحرك من تلقاء نفسها على الرمال كإجابة على السؤال المطروح، واشتهرت ساعتها باسم فوجي. قبل ما نكمل ما تنساش الاشتراك في القناة ولايك الفيديو عشان يوصلك كل جديد. بدأ الروحانيين يستخدموا الطريقة دي في الكتابة بعدها بفترة كوسيلة للتواصل مع الأموات، وده لأن الإنسان بطبعه مش بيقدر يستحمل مشاعر الفراق، فكان الشخص بيلجأ لاستخدام لوح الويجا عشان يتواصل مع أرواح الموتى. لكن للأمانة كان استعمال الألواح دي مقتصر على الروحانيين والمشعوذين فقط. طب إزاي وصل لينا وانتشر بالصورة الرهيبة دي؟ في فبراير 1891 بدأ تشارلز كينر وإلجا بوند أصحاب شركة كينارد نوفالتي في تصنيع ألواح الويجا بالشكل الحالي بعد ما حصلوا على براءة الاختراع في عام 1890. كانت الولايات المتحدة ساعتها بتعاني من تبعات الحرب الأهلية اللي تسببت في موت الآلاف، وطبعا مفيش أفضل من الوقت ده لترويج اللعبة، لوح بيساعدك في التواصل مع أقاربك اللي ماتوا. فانتشرت ساعتها بين الناس بصورة رهيبة، وما بقاش استخدامها مقتصر على الروحانيين فقط لسهولة ممارستها. طب ازاي أخدت براءة اختراع بالرغم من عدم وجود دليل حقيقي يثبت مدى صدق نتائجها؟ أنا أقولك، رجال الأعمال أصحاب شركة كينارد نوفالتي لما راحوا يسجلوها في مكتب براءات الاختراع بمدينة واشنطن، الموظف ساعتها طلب منهم إنهم يثبتوا صلاحية اللوح في التواصل مع العالم الآخر. فجلس إلجا وصديقه تشارلز وبدأوا يستخدموا اللوح قصاد أعضاء مجلس براءات الاختراع، ورئيس المجلس سألهم ساعتها عن اسم أحد الموظفين الموجودين في المكتب كاختبار ليهم. وبالرغم من إن أصحاب الشركة كانوا بيشوفوا الموظف ده لأول مرة في حياتهم، إلا إنهم قدروا يعرفوا اسمه عن طريق استخدام اللوح. فوافق المجلس ساعتها على اختراعهم باعتباره لعبة تصلح للنقاش بصورة رائعة، وزاد غموضها بعد ما كتبوا في تقريرهم طريقة عمل اللوح ده: لعبة مصنوعة من الخشب وتعمل عن طريق الحركة اللا إرادية لعضلات الذراعين أو بواسطة كيانات أخرى غير مرئية. وانتشر اللوح ساعتها باسم لوح النقاش أو لوح التحدث على إنه لعبة عائلية. وفي أقل من سنتين أصبحت الشركة بتمتلك حوالي 10 مصانع بين أمريكا وبريطانيا، لغاية ما تولى ويليام فولد إدارة الشركة في عام 1901، وهو اللي ابتكر اسم ويجا كاسم تجاري للعبة، وصرح ساعتها بإن اللعبة هي اللي اختارت الاسم ده لنفسها بعد ما سألها عن الاسم اللي تحب إن الناس ينادوها بيه. ولو حابب تعرف أكتر عن قواعدها، فأحب أقولك إنها عبارة عن لوحة خشبية أو بلاستيكية مكتوب عليها الأبجدية الإنجليزية كاملة بالترتيب، ومن فوق هتلاقي الأرقام من 1 ل10، وفي الأسفل هتلاقي كلمتين نعم ولا، وعلى الجانب الأيسر كلمتين مرحبا ووداعا، بالإضافة لمؤشر من الخشب على شكل قلب، وفي منتصفه قطعة من الزجاج الشفاف. بتبدأ اللعبة بجلوس شخصين أو أكثر حول اللوح بحيث إنهم يضعوه ما بينهم، وبعد كده كل واحد يضع إصبع على المؤشر لضمان سهولة تحريكه، ويبدأوا في استحضار واستدعاء الروح المطلوبة عن طريق النداء عليها بشكل متكرر. ولما يحسوا إن الروح حضرت، بيبدأ قائد اللعبة ينطق أول سؤال: هل يوجد أحد في الغرفة؟ لو الروح أو الكيان حضر بالفعل، فالمفترض اتجاه المؤشر هيكون على كلمة نعم. بعد كده بيتم ترشيح واحد منهم
ليكون هو عريف الجلسة، يعني يكون هو المسؤول عن توجيه الأسئلة، لأن ما ينفعش أكتر من شخص يسأل الكيان اللي حضر بشكل مباشر. والإجابات بتكون عبارة عن تحرك المؤشر بشكل لا إرادي ناحية الأحرف الأبجدية والأرقام وكلمتي نعم ولا. ولا يجوز بأي حال من الأحوال إنهاء اللعبة قبل استئذان الكيان اللي حضر، والاستئذان بيكون عن طريق توجيه المؤشر لكلمة وداعا قبل انصراف اللاعبين. أكيد بتسألوا دلوقتي عن السبب. يقال إن إنهاء اللعبة بدون الاستئذان بيؤدي إلى غضب الكيان اللي حضر، فبيصيب ساعتها كل اللاعبين بلعنات أبدية. والغريب إن العلماء نفسهم انقسموا في تفسير الظاهرة الغامضة دي، فهتلاقي إن جانب منهم بيؤكد إن السبب في تحريك المؤشر هي عضلات اللاعبين اللي بتعمل بشكل لا إرادي نتيجة فقدانهم لتركيزهم، وهي حالة بتتسبب في تحريك المؤشر بواسطة اللاوعي. والدليل على كده هو إنهم أجروا تجارب على لاعبين معصوبي العينين، فكانت النتائج مختلفة تماما. في حين إن الجانب الآخر من العلماء بيعتقد إن السبب الرئيسي هو تواجد طاقة أجساد اللاعبين بشكل مشتت في أنحاء الغرفة. والحقيقة إن التفسيرين أقوى من بعض ومقبولين منطقيا رغم عدم إجابتهم على تساؤلات كتيرة، زي مثلا: 1. إزاي الظواهر الغامضة بتحدث في بعض الأحيان بعد اللعب، زي تحطم النوافذ وتحرك أثاث المنزل وغيره؟ 2. إزاي اللاعبين بيوصلوا المعلومات عن مواضيع محدش فيهم كان يعرفها قبل كده؟ للأسف أكتر من مرة تم استخدام لوح الويجا للوصول لتفاصيل دقيقة جدا في قضايا شديدة التعقيد، وكانت النتائج مبهرة رغم إن اللاعبين ما كانوش يعرفوا أي حاجة عن القضايا دي. معقول كانت صدفة؟ لكن الديانات السماوية الثلاثة بتحرم ممارسة اللعبة الشيطانية دي لأسباب كتير، منها إن إمكانية التواصل مع أرواح الموتى شيء مستحيل في الأديان الثلاثة، بالإضافة إلى إن اللعبة بتفتح باب لعالم الجن والشياطين، سواء بشكل مباشر عن طريق المس والاستحواذ، أو بشكل غير مباشر عن طريق الوسوسة والإيحاء النفسي والخداع والهلاوس البصرية والتلاعب بعقول اللاعبين. أما عن أشهر القصص الحقيقية المرتبطة بلعبة الويجا، فهنلاقي مثلا: 1. قصة ويليام فولد نفسه، اللي يعد أحد مؤسسي اللعبة، في أحد الأيام استخدمها للإجابة عن سؤال معين كان محيره، وبمعنى أدق كان بيسألها عن مصيره في حالة بنائه لمبنى شاهق الارتفاع، فاللوح جاوبه بإنه هيموت منتحر من فوق المبنى لو قرر يبنيه. وبالفعل رمى ويليام نفسه من فوق المبنى بعد ما انتهى من بنائه في عام 1927. 2. قصة السيدة أنجيلا جاكسون، اللي حذرها أبوها قبل ما يموت من اللعبة دي، وبالرغم من كده إلا إنها لعبتها مع جيرانها بعد موته ب20 سنة. يومها سألت اللوح عن مصيرها، فقال لها إنها هتموت مقتولة بواسطة راجل ضخم ماسك بلطة أو مطرقة. وبالفعل تعرضت لحادث بعد أيام، وكانت هتموت على يد راجل ضخم بيطاردها وهو بيحمل مطرقة، لكنها نجت منه بأعجوبة، والإصابة ساعتها حطمت جزء صغير من جمجمتها. وقصص حقيقية كتيرة مرتبطة باللعبة دي، وكلها أغرب من الخيال حرفيا، زي مثلا: 3. قصة جاكي هرنانديز، اللي انفصلت عن زوجها في 13 نوفمبر 1988 بعد مشاجرة عنيفة، وهاجرت بعد كده مع طفلها من مدينة لوس أنجلوس إلى كاليفورنيا، ونظرا لفقرها الشديد اختارت بيت صغير تعيش فيه. وبمجرد ما سكنته بدأت تلاحظ إن في نشاطات غريبة بتحصل يوميا، زي إنها كانت بتشعر بوجود كيان غير مرئي بيراقبها باستمرار. فقررت جاكي إنها تتجاهل الأمر وتكمل حياتها بصورة طبيعية، ورغم صغر سنها اللي ما كانش يتجاوز 23 سنة، ورغم إنها أصلا كانت حامل، إلا إنها كانت بتشتغل أكتر من وظيفة عشان تقدر تصرف على نفسها وابنها جيمس اللي كان عمره ساعتها 2 سنين. كانت كل يوم تسيب الطفل عند جارتها وترجع بالليل تاخده منها عشان يناموا مع بعض هما الاتنين. الغريبة إنها كانت بتسمع أصوات غير مألوفة بتيجي من العلية اللي هي أشبه بالصندارة عندنا، فتوقعت إنها قد تكون أصوات فئران،
خاصة إنها كانت بتنام فترات قليلة جدا، وكانت بتحلم بكابوس مرعب ومخيف بشكل يومي. كابوس مرعب بتشوف فيه راجل عجوز بيحاول إنه يغرق حد في البحر، وبعد لحظات ينتبه العجوز إليها فيقوم يتحرك ناحيتها بسرعة. جاكي كانت تتخض ساعتها وتقوم من النوم مفزوعة. المشكلة إنها كانت بتلمح في اللحظة دي شبح الراجل العجوز ده وهو داخل دورة المياه في بيتها أو خارج منها، وأول ما تدعك عينيها تلاقيه اختفى فجأة، فترجع تكمل نومها تاني وتنسى الموضوع تماما. لكن مع بداية شهر فبراير سنة 1989 بدأ الموضوع يزيد عن حده. كانت بتشوف أثاث البيت بيتحرك تلقائيا، وأحيانا يطير في الهواء لمدة لحظات قبل ما يقع على الأرض. ده غير إن الأصوات اللي في العلية بدأت ترتفع حدتها يوم عن يوم، لدرجة إنها ما بقتش عارفة تنام، فقررت تطلع تستكشف إيه اللي بيحصل فيها. وهناك لاحظت إن الأمور طبيعية ومفيش غير خيوط عنكبوت مش أكتر. لكن قبل ما تنزل من فوق لمحت شبح راجل عجوز بدون نصفه السفلي، فرجعت بسرعة على غرفتها وهي بتبكي وأخدت ابنها في حضنها. تاني يوم حكت الموضوع لجارتها سوزان اللي بتسيب الطفل عندها قبل ما تروح الشغل، لكن جارتها توقعت إنها مصابة بهلاوس وخيالات، فقالت لها إن دي كلها أوهام بسبب الضغط النفسي والحمل، بالإضافة للمسؤولية اللي وقعت عليها فجأة رغم صغر سنها. لكن بعد مرور أسبوع تقريبا وأثناء وجود سوزان مع جارتها وابنها اتحركت قطع الأثاث من مكانها وطارت فجأة لمدة ثواني في الهواء. بعدها طار برواز تقيل من على الحيطة وبدأ يطفو في الهواء لمدة ثواني قبل ما يقع على الأرض، وشافت على السقف 3 كرات من النور بيتحركوا بشكل منتظم. سوزان طبعا جريت بسرعة من البيت بعد ما عرفت إن جارتها مش مجنونة، ونصحتها قبل ما تهرب إنها تعرف طليقها بحقيقة اللي بيحصل في البيت ده عشان لازم يساعدها. جاكي كانت مترددة ومش عايزة تصارحه عشان ما يفهمش غلط، كانت خايفة ليفتكر إنها بتحاول تتقرب له تاني عشان يرجعوا لبعض، ومع ذلك اتصلت بيه وصرحته عشان تبقى عملت اللي عليها. وبالفعل طليقها فهم غلط وكلمها ببرود وسخرية ونصحها بإنها تتواصل مع قس الكنيسة، والقس فعلا وصل البيت بناء على طلبها، وبعد جولة سريعة في الغرف صرحها بإن المنزل طبيعي وما فيهوش أي حاجة، وخرج بسرعة زي ما يكون عايز يهرب. لكن تاني يوم الصبح فوجئت جاكي بوصول فريق من منظمة الرعاية بالأطفال وطلبوها بتسليم الطفل لأنها أم غير مسؤولة. الفريق اتهمها بإنها بتتعاطى مخدرات وعقاقير هلوسة، وكلامه كان بناء على شكوى صريحة من شخص مجهول. جاكي اتصدمت طبعا، لكن قررت تثبت ليهم إن الكلام ده كله أكاذيب، وأثبتت كمان إنها عاقلة وطبيعية تماما. وبعد أسابيع أنجبت طفلتها الجديدة سامانتا، وزادت الأصوات والظواهر غير الطبيعية اللي بتحصل في البيت باستمرار. ده غير إن الجدران بدأت تنزف سائل لزج أشبه بالدماء البشرية. وفي أحد المرات وأثناء تحضيرها للعشاء شافت الحروف المغناطيسية الموجودة على باب التلاجة بتشكل كلمة تحذيرية مرعبة: Get the hell out، يعني اخرجي من هنا بحق الجحيم. للحظة توقعت إن حد بيحاول يستظرف معاها، لكن تأكدت إن البيت مقفول تماما بأكتر من قفل، فعرفت إن وجودها أصبح غير مرغوب فيه بين الكيان الغامض. لكن لما جاكي دخلت تنام سمعت صوت حشرجة جاي من غرفة نوم الأطفال، صوت مرعب كأن وحش بيتنفس بصوت عالي، فجريت بسرعة عشان تشوف إيه اللي بيحصل. وهناك شافت شيطان قاعد في الضلمة جنب أطفالها، وعينيه حمرة كأنها حمم من النار، وبينظر ليها بغضب وتحدي. وفجأة اختفى بمجرد ما أضاءت نور الغرفة. لكن لما راحت ناحية بنتها لاحظت إن جبينها متغطي ببقعة حمراء. جاكي اترعبت وكلمت سوزان جارتها عشان تنصحها، وبالفعل اقترحت عليها إنها تطلب المساعدة من أحد خبراء الماورائيات باري تاف. وبالفعل حصل. في 8 أغسطس 1989 وصل لبيتها فريق كامل متخصص في الظواهر الغامضة، وكان الفريق بيضم نخبة في أكتر من مجال، زي باري تاف خبير الماورائيات، وباري كونارد صانع أفلام، وجاري بويم مصور، وجيف ويتكرافت
مهندس صوت وباحث في الماورائيات. الفريق وضع كل الأجهزة مكانها، ووزع مسجلات الصوت ورصد الحركة في جميع أنحاء الشقة. وفجأة بدأوا يلاحظوا وجود رائحة نتانة صادرة من العلية، فقرر جيف إنه يطلع يستكشفها بنفسه. بدأ في التقاط صور ومقاطع صوتية لغاية ما شعر بوجود كيان غامض، كيان مخيف. أخذ الكاميرا منه ورماها بعيد في نهاية العلية، ولما حاول جيف إنه ياخدها تاني الكيان دفعه بقوة خارج العلية. ولما الزملاء سألوه عن اللي حصل معاه فوق قال لهم إنه شاف كرات من النار بتتحرك فوق، وبعدها شاف شبح راجل عجوز بدون جسد، والشبح ده هو اللي هاجمه. باري تاف غادر البيت مع فريقه بعد ما أخذ عينة من السائل اللزج، وفي المعمل بدأ يفحصه بدقة عشان يعرف طبيعته، فاكتشف إنها دماء بشرية مخلوطة بنسب عالية من اليود والنحاس. وافتكرت جاكي إن الأمور رجعت لطبيعتها. لكن في 14 سبتمبر 1989 شافت كرة الشاطئ الخاصة بابنها بتتحرك من غرفة المعيشة وراحت ناحية المطبخ، فقامت عشان تجيبها كالعادة، وهناك شعرت بقوة غريبة بتدفعها على الأرض، وبدأت تخنقها بشدة وعنف، لكن قدرت تفلت منها وتهرب بأعجوبة. وبعدها سحبت مضرب البيسبول وراحت ناحية العلية، وفضلت تشتم وتزعق وهي بتبكي. وبعدين خرجت من البيت هي وأطفالها، وفضلوا واقفين في الشارع مع سوزان منتظرين وصول الفريق تاني بعد ما كلموهم في التليفون. الفريق فعلا وصل، وأصر جيف إنه يطلع العلية تاني رغم إن زملائه حاولوا يمنعوه، لكن هو صمم وطلع للعلية. وبعد دقايق سمعوا صوت حشرجة كأن حد بيتخنق فوق، ولما طلعوا يستكشفوا ويطمنوا على زميلهم شافوه متعلق على لوح خشب ورقبته ملفوفة بحبل كأنه هيتشنق. واحد من اللي كانوا موجودين واسمه جاري بويم التقط صورة بسرعة للمشهد ده بواسطة فلاش الكاميرا. المهم فكوا الحبل من حوالين رقبة زميلهم وبدأ يحكي لهم اللي حصل. المشكلة اللي أثارت دهشتهم أكتر، مين اللي جاب الحبل ده هنا أصلا؟ العلية كانت فارغة تماما بعد ما فتشوها المرة اللي فاتت. وقبل ما حد منهم يجاوب تعرض باري كونارد لصعقة كهربائية فجأة ووقع على الأرض. في اللحظة دي قررت جاكي إنها تسيب البيت مهما يحصل، ونظرا إلى إنها لا تملك فلوس كتير فاتجهت إلى مدينة أرخص وهي مدينة ويلدون، وهناك اشترت مقطورة متحركة تعيش فيها مع أطفالها الاتنين، وبدأت تكون علاقات وصداقات مع جيران جداد. وفي 13 إبريل 1990 بدأت تسمع وتشوف كل الظواهر الغامضة اللي كانت بتحصل في بيتها القديم، لدرجة إنها طلبت من جيرانها الجدد إنهم يساعدوها في نقل التلفزيون من مكان لمكان. ورغم إن التلفزيون كان مطفي وأسلاكه منزوعة إلا إن الجميع لاحظ ظهور صورة راجل عجوز فجأة على الشاشة، فاتصلت بالفريق تاني عشان تفهم إزاي ده حصل، إزاي الشياطين أو الأشباح انتقلوا معاها من البيت القديم اللي كان بيبعد مسافة 500 كيلو متر تقريبا. وبالفعل الفريق وصل واتفقوا إنهم هيعملوا جلسة تحضير أرواح باستخدام لوح ويجا. طبعا حضراتكم عارفين لوح الويجا ده كويس دلوقتي. المهم كلهم تجمعوا حوالين الترابيزة وعملوا الأجواء المناسبة زي الشموع والموسيقى وهكذا. لكن فجأة الشموع انطفت والموسيقى توقفت وظهر عليها تشويش، وبعد كده بدأت الترابيزة تتحرك بعنف لغاية ما بدأوا يسألوا الروح الشريرة اللي حضرت: هل هناك أرواح معنا؟ نعم. كم يبلغ عددكم؟ أكثر مما تتخيل. هل وفاتك قد حدثت في منزل سان بيدرو؟ لا. أين توفيت؟ في خليج سان بيدرو. هل غرقت؟ كلا، بل تم إغراقي. هل كنت تعيش في منزل سان بيدرو؟ كلا، ولكن من قتلني كان يعيش هناك. وحكى الشبح تفاصيل وفاته، أو بمعنى أصح مقتله بالتفصيل، وقال لهم إن اسمه هيرمان وإنه مات غرقان سنة 1930. ولما جيف سأل الشبح ليه استهدفه هو بالذات تحديدا في المرتين اللي فاتوا، الشبح قال له عشان انت شبه القاتل بالضبط. وفجأة طار جيف في الهواء قصادهم وارتطم بالجدار، ولاحظوا على لوح الويجا رسالة غريبة: لقد حان وقت رحيلي، فالشمس شارفت على الشروق. بعد الجلسة الشيطانية دي رجعت جاكي لمدينة سان بيدرو مرة تانية،
وقررت تعيش في بيت جديد. ورغم إن الظواهر كانت لسه مستمرة إلا إنها كانت بدأت تقل تدريجيا، والفريق بدأ يتعرض لهجمات من كيان غامض، وأغلبهم حصلت لهم حوادث غير مفهومة لكن نجوا منها. وبعد بحث دقيق اكتشفوا فعلا إن في بحار مات غرقان في 25 مارس سنة 1930، وإن فعلا اسمه هيرمان هندريكسون، وموته كان غريب وغير مفهوم. السجلات بتوضح إنه مات غرقان في خليج سان بيدرو بعد ما سقط فجأة وارتطم راسه برصيف الميناء. بعد فترة خرجت جاكي من البيت وأصبح مهجور ومحدش يجرؤ يسكن فيه. وخبير الماورائيات باري كونرد أنتج فيلم وثائقي عن البيت المخيف ده، والفيلم بعنوان An Unknown Encounter، وغيرهم كتير من القصص الغامضة واللي لحد النهاردة ملهاش تفسيرات. ولكن في النهاية بفكرك إن لعبة الويجا مصنفة كأحد أكتر الألعاب غموضا في التاريخ، والقصص الحقيقية المرتبطة بيها كتيرة جدا. ناس كتير من حول العالم استخدموها وتعرضوا بعدها للأذى، وناس تانية قدروا يوصلوا لمعلومات واكتشافات خطيرة عن طريقها. لكن حتى الآن محدش من العلماء قدر يوصل لحقيقة مؤكدة توضح إزاي ده بيحصل.